سأريكم اليوم كيف تهكرون لعبة لوكي فيشينج المعادلة. ليست تهكيرا لكنها خدعة كشفتها على مقطع في يوتيوب. الخدعة هي كيف تربح الصندوق كل جيم، صندوق $100 كل جيم. كيف تحصل على الصندوق كل جيم؟ ورا اللعبة. طبعا معي $35 بوينت 44. ماذا تفعلون؟ تلعبون جيم، تقولون أنا واحدة. لا أعرف كيف. هذا الصندوق. ولا عصرت عن صندوق. ما هذا؟ تشاهدون مقطعا سأوقفه. مشاهدة مقطع سنحصل $10. ماذا تفعلون الآن؟ تلعبون، تكونون على الشاشة، تلعبون جيم، تطفئون واي فاي هكذا، تخرجون من اللعبة، تعيدين تشغيله. اتبع الخطوات كما يجب. تدخلون إلى اللعبة. شاهدوا هذه الطريقة على مقطع على يوتيوب. ما تفعل؟ تدخل الواي فاي، تخرج. كان صندوق بعيد لم أمسك. تعيد تشغيله، وهكذا تحصل على صندوق كل جيم. بعد الخطوات جيدا تحصل الصندوق كل جيم. لا تنسوا الاشتراك وضع زر اللايك. الصندوق. بعد عصركم على الصندوق تشاهدون مقطع من جديد معادلة. وأنشر المقطع حصلنا عليه. تتبعون الخطوات جيدا مرة أخرى. تبون الجيم، تطفون واي فاي، تخرجون، تعيدون تشغيل واي فاي. تغطية مالت ضعيفة، تنتظرون، ثم توصيل. هكذا تحصلون على الصندوق كل جيم، وإن شاء الله تفتحون $100 في يوم واحد. تحصلون على $100 في يوم واحد فقط اتبعتم هذه الطريقة مضمونة 100%. وغير ستحصل على الكثير من الفنادق حتى تصل إلى $100. وستضغط على هذه، سيقول لك انتظر من 2 إلى 7 أيام حتى يصل لك كود. نفعله من جديد آخر مرة. تدخلون الجيم، توقفون واي فاي، تخرجون وتعيدون تشغيل واي فاي أو النت كما تسمونه. تدخلون اللعبة. إذا أحببتم الطريقة دعوا زر لايك لتقدروا كل جهودي. استغرقت بضع أيام حتى اكتشف هذه الطريقة. إذا أحببتم هذه الطريقة لا تنسوا الاشتراك وضع زر اللايك.
تنجح 6 مرات من أصل 7، لكن طريقة مضمونة 100%. وهي نهاية اللعبة. إذا كنتم تريدون تنزيلها تذهبون إلى جوجل بلاي، تكتبون اسمها هنا في البحث لوكي فينيش، ولا تنسوا الاشتراك وضغط زر اللايك وستنجحون.